في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لا رمارك تري امبورطونط في الكور ديالنا. اذا هذا الرمارك شنو كتقول لنا؟ هذا الرمارك اول حاجه كتقول لنا علاش ديك لا كونتينيتي اخترنا هذا الشرط ديال لا كونتينيتي، واخا كنعرفوا ان الشرط ديال لا كونتينيتي ماشي مهم في ليماج دان سيغمون او في ليماج دان انترفال. عندنا اون بروبريتي اللي سبق لينا دابا درنا لي زيكزامبل فيها وان اكزيرس دابليكاسيون. هاد لا بروبريتي كتقول لنا ليماج دو تو سيغمون ايت ان سيغمون، ليماج دو تو انترفال فيرمي بورني ايت ان انترفال فيرمي بورني. كتقول لنا حاجه اخرى، كتقول لنا ليماج دو تو انترفال ايت ان انترفال، يعني الا كان انترفال ليماج ديالو ايت ان انترفال. غير هو خاص تكون لا فونكسيون كونتينيو، يعني هذا شرط. الا ما كانش فونكسيون كونتينيو الله اعلم، حيت لا بروبريتي كتقول لنا سي اف كونتينيو سي اي ان سيغمون alors si f continue i un segment alors f de i est un segment. نفس الشيء بالنسبه للانترفال، si f continue sur i si i est un intervalle alors f de i est un intervalle. يعني دو كونديسيون كيعطيونا ليماج حتى هي انترفال. هنا غنشوفوا علاش الشرط ديال لا كونتينيتي كيأكد لينا ليماج دان سيغمون اي دان سيغمون. غناخدو واحد ليكزومبل ما كايناش فيه لا كونتينيتي وغنلاحظوا ليماج دان سيغمون ني با ان سيغمون. داكشي علاش اختارنا الشرط ديال لا كونتينيتي باش يأكد لينا، يعني هو سوفيزون وماشي نيسيسير. هو من طبيعه الحال ماشي ضروري، بعض الحالات ممكن ما تكونش الكونتينيتي ويكون ليماج دان سيغمون اي دان سيغمون، واخا ما تكونش الكونتينيتي. حنا نشوفوها في بعض لي زيكزومبل، هذا ليكزومبل الثاني. ولكن هذا الشرط هذا هو كافي، لا كونتينيتي كافي. فوالا ان اكزومبل، لا فونكسيون ني با كونتينيو كيما كتلاحظوا في 2 كاينه واحد بوين دو ديسكونتينيتي في 2. لا كوب مقطعه، هنا كاينين دو بارتي، البارتي الاولى والبارتي الثانيه. لا كوب دايره بحال هكا، لا كوب وحده اللي هي مقطعه، هذه هي السي اف. نشوفوا دابا ليماج دانترفال 0.4 اف دانترفال 0.4 هذا ايت ان سيغمون. علاش سيغمون؟ هذا ايت ان سيغمون حيت فيرمي دونك 0.4 ايت ان سيغمون. شوفوا ليماج ديالو كيف ما كتعرفوا ليماج دان سيغمون. الا بغينا نشوفوا غرافيكمون ليماج كيفاش كنديروا؟ كنشوفوا لي زيماج. ناخذوا هاد لابارتي هادي، الا خدينا هاد لابارتي هادي لي زيماج كاينين هنا. الا خديتي هاد لابارتي وسقطتيها هكا لي زيماج كاينين هنا. ناخذوا هاد لابارتي هادي، الا خدينا هاد لابارتي هادي لي زيماج كاينين هنا. هاد البوان ما داخلش، اذا انتهى ليماج ما داخلش. هاد البوان داخل اذا انتهى ليماج داخل، هاد البوان بجوج داخل اذا انتهى ليماج داخل. شنو كتلاحظوا؟ اف دانترفال 0.4 كامل خدمنا على كل بارتي بوحديتها. فاش تكون عندنا لا ديسكونتينيتي كنخدموا على كل بارتي بوحديتها كنضيفوا لي انترفال. الوغ هاد لا بارتي لي زيماج كاين هنا، هاد لا بارتي هادي لي زيماج كاين هنا. ان جينيرال لي زيماج هما هادو، هما من 1 حتى 3. ولكن كيسكو فو روماركي؟ فو روماركي كو 3 اوفر من الجهه ديال 3، حيت فعلا العدد اللي ليماج ديالو كيعطينا 3 هاد لو بوان هذا ما داخلش في هاد البوان هذا ما داخلش، يعني ما كاين حتى شي عدد ليماج ديالو هي 3. ما كاينش شي اكس ليماج ديالها هي 3، ما كاين حتى شي عدد ليماج ديالو هو 3. الا درتي 3 بحال هكا ما كيتقاطعش مع لاكو، هاد البوان هذا ما داخلش، يعني هاد لاكواسيون ما عندهاش شحال. يعني هاد 3 ني با اون ايماج، داكشي علاش اوفر 3 ما كتعتبرش ايماج، حيت اف ديال 0.4 هما لي زيماج. لي زيماج هما من 1 حتى 3، ولكن 3 ما تتعتبرش ايماج حيت ما كاين حتى شي عدد ليماج ديالها ليماج ديالو هي 3. ما كاينش هاد ليكواسيون، ما عندهاش سوليسيون. ديال شنو غرافيكمون كاين حتى شي عدد ليماج ديالو كيعطينا 3، حيت الا درنا هاد البوار ما كيتقاطعش مع لاكو. الوغ هذا ان اكزومبل، لا فونكسيون بسبب لا كونتينيتي ما كايناش، ليماج دان سيغمون ما عطاتناش سيغمون. داكشي علاش لا كونديسيون ديال لا كونتينيتي هي سوفيزونت، يعني من اللي ضروري حنا بور اي فونكسيون ما كانش معروفه خصنا نعرفوا لا كونتينيتي باش نقدروا نافيرميو كو ليماج دان سيغمون اي دان سيغمون. ما كاينش لا كونتينيتي ما نقدروش ناكدوا على ان ليماج دان سيغمون اي دان سيغمون. تري بيان. مانتنون غنشوفوا بان هذا الشرط هذا في بعض لي كا ماشي ضروري، غير في بعض الحالات ماشي دائما. في بعض الحالات ما كيكونش ضروري، يعني مثلا هاد لا كونتينيتي هاد لا فونكسيون ها هي كونتينيو مثلا
او لا باغون في هذا ليكزومبل هذا غنشوفوا واخا غنديروا واحد ليكزومبل اللي غنشوفوا بان لا كونديسيون ماشي ضروري. في ليكزومبل غنشوفوا حاجه اخرى، غنشوفوا بان ليماج غناخذوا واحد لانترفال اللي هو ماشي سيغمون، مثلا غناخذوا 1 4 اوفر من الجهه ديال 1 وفيغ من الجهه ديال 4 وغنحاولوا نشوفوا ليماج هذا الانترفال. هذا ماشي سيغمون ولكن لقينا ليماج ايتا سيغمون. يعني في الكونديسيون اللي كنا كنقولوا قبل ان خص يكون سيغمون وخاص تكون لا كونتينيتي باش تكون اف دو اي ايتا سيغمون، يقدر ما تكونش شي كونديسيون فيريفي باغ اكزومبل بحال لا كونتينيتي او لا ما يكونش ديك الانترفال سيغمون و ليماج تكون ان سيغمون. دونك هنا اف دو 1 4 كيفاش غنديرو الانترفال اف دو 1 4؟ دونك غنقسمو حنا على جوج ديال لي بارتي، ناخدو لا بارتي هادي دونك لي زيماج غيكونوا هنا، هاد لا بارتي هادي لي زيماج غيكونوا هنا هاد لو بوان ما داخلش، و عاوتاني هاد لا بارتي هادي هاد لا بارتي هادي لي زيماج غيكونوا هنا ولكن هاد لو بوان غيرجع داخل، الاول ما كانش داخل حيت هنا كاين هاد لو بوان، و نزيدو ليه هاد لا بارتي هادي لي زيماج غيكونوا ما بين 0 و 1. دونك ليماج لانترفال هذا الانترفال كامل من 1 حتى 4 هو هذا الانترفال هذا من 0 حتى 2. كيسكو فو روماركي هذا ني با ان سيغمون ولكن ليماج ديالو اي ان سيغمون. تري بيان، نشوفو ان اكزومبل نعاودو نأكدو على هذا الشيء. قلنا الا ما كانش لا كونتينيتي ما نقدروش نأكدو بان ليماج ان سيغمون اي ان سيغمون. هذا مثال، ها هو سيغمون ليماج ديالو ني با ان سيغمون. عاوتاني حاجه اخرى، الا ما كانش هذا سيغمون يقدر تكون ليماج ان سيغمون، ماشي ضروره الا كان يعني لا ريسيبروك ديال ديك لامبليكاسيون على فورس. دونك الا كان هذا ني با ان سيغمون تقدر تكون ليماج ان سيغمون. ناخذ ليكزومبل ان اوتر اكزومبل، مثلا دي فونكسيون بحال هكا. غناخدو هاد لا فونكسيون هادي اللي غتلاحظوا بان لا كونتينيتي ما كايناش ولكن ليماج دان سيغمون عطينا ايتا سيغمون. مثلا هاد لا فونكسيون هادي فوالا هاد لا فونكسيون هادي discontinue le point 2. Il y a un point de discontinuité 2. ولكن si on se demande de déterminer l'image de segment 0,4. Quelle est la discontinuité 2? نشوفوا l'image d'intervalle 0,4. L'image de l'intervalle 0,4. Donc voilà, نخدموا على هاد البارتي هادي. Donc les images غيكونوا هنا. Et là, la partie des images غيكونوا هنا، هاد لو بوان هذا اكسكلو. نخدموا على هاد لا بارتي هادي، لي زيماج غادي يكونوا هنا. هاد لو بوان هذا كان اكسكلو ولكن غنوصلو حتى لهنا يعني غادي يولي انكلو. دونك لي زيماج غيكونوا ما بين 0 و 3. ولي بوان جوجهم داخلين 0 انكلو لان باردون ما بين 0 و 3 حيت هاد لا بارتي تاهي كاينه. La partie qui est là. Donc 0 داخل لأن le point داخل و 3 كاين لأن le point داخل. Donc 0, 3 fermé. Voilà une fonction اللي هي discontinue 2 كاين un point de discontinuité ولكن مع ذلك لقينا ليماج دان سيغمون اي ان سيغمون. شنو كيافيرمي هذا الشيء؟ كيعني لنا بأن لا كونديسيون ديال لا كونتينيتي ماشي ضروري ولكن سوفيزون. غير هو يعني حنا ماشي ضروري. شنو كيعني؟ ما كيعنيش هذا بان ممكن تكون ديك لا كونديسيون دائما، ماشي يعني دائما واخا ما تكونش لا كونتينيتي راه يكون ليماج دان سيغمون تاع سيغمون. لا، ها هي ما كاينش لا كونتينيتي ليماج دان سيغمون ما عطاتناش سيغمون. غير هي سوفيزونت، هاد لا كونديسيون سوفيزونت. يعني شنو؟ يعني الا كانت لا كونتينيتي كون اكيد بان ليماج دان سيغمون غتكون سيغمون. الا ما كانش لا كونتينيتي ما تقدرش تعرف، سا ديبون دو لا فونكسيون. ها لا كونتينيتي ما كايناش ولكن ليماج دان سيغمون ني با باغون ايتان سيغمون. يعني تقدر ما تكونش لا كونتينيتي. الا عطيتك بروبوزيسيون بحال هكا قلت لك اف ني با كونتيني سور 0 1 دونك اف دو 0 1 ني با ان سيغمون. عطيتك اون بروبوزيسيون بحال هكا
قلت لك ان الداله ما متصلاش على الانترفال 0 1 سيغمون 0 1. واش هذا كيعني بان اف دو 0 1 ني با ان سيغمون؟ لا، ني با كونتينيو 0 1. مع ذلك يقدر يكون اف دو 0 1 ان سيغمون. سا ديبون دو لا فونكسيون اف. هادشي اللي بغينا نفهموه بهاد لي 3 زيكزامبل اللي درنا. دونك ميرسي لو فوتر اتونسيون. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله باش نشوفوا حوايج اخرين. كما كنقول لكم دائما هاد الدرس راه مفصل، كنحاولوا نشوفوا جميع التفاصيل بلي رومارك بلي زيكزارسيس بلي زيكزامبل بلي زيكزامبل دابليكاسيون. او revoir.